السلام عليكم شباب. اليوم راح اعلمكم شلون ترفعون تطبيقات عن طريق ال box هذا. شباب، طبعا لازم تحتاجون هذا البرنامج، والبرنامج الثاني هو هذا مشاركة تطبيقات، مشاركة بيت، هو التطبيق بيت المشاركة. اولا ندخل على هذا البرنامج، ندوس عليه، راح تطلع لكم شباب واجهة البرنامج. لازم تسجلون ايميل، تكتبون ايميل. طبعا انا مسجله، وراها راسا تطلع لكم هاي الواجهة. فنطلع نروح على مشاركة، هي مشاركة تطبيقات، ندوس عليه. مثلا اريد نرفع التطبيقات شباب، اي تطبيق تحتاجون. مثلا انا اريد ارفع اليوتيوب، ندوس مشاركة ملفات عليه، وندوس مشاركة ملفات، وندوس هاي شباب، هاي ال box، ندوس عليه. طبعا لين ظليت دايس عليه، ندوس عليه، ندوس له رفع، راح تطلع لكم هاي هنا. انتظر. طبعا شباب، اي شي تحتاجوه بس كتبولي بالتعليقات اسفل الفيديو، وانا اكون ممنون. هنا راح ننتظره شباب. ننتظره إلى أن يكمل، وراها ندخل عليه. هاي شباب باعوا. كمل، ندوس عليه. مع شباب هياته قال لي complete، ندوس عليه هياته، فندوس عليه، لا ندوس عليه، ندوس على هاي شباب، هاي ندوس عليها، وراها ندوس لنسخ الرابط، ندوس عليها، وراها شباب وين ما تردون تنسخون عادي نسخو. مثلا انا اريد انسخه بالرسائل هنا، بس لو ندوس له لصق هياته شباب. وهاي يا شباب كمان رفع. شباب اذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والمشاركة بالقناة، واي شي تحتاجوه بس كتبولي بالتعليقات. شكرا شباب.